الوضع اللي تو في النزل on a essayé كما نقولوا باش نامنوا الناس الكل، معناها باش يحسوا روحهم في امان ومعناها éviter la panique surtout، على خاطر فما الاف الزوار الموجودين في النزل. جربة اليوم الصباح معناها فقط مصدومة مصدومه، الناس الكل معناها الجزيرة كاملة مصدومة والتوانسه كلهم مصدومين. اليوم شفنا les posts نتاعهم وشفنا surtout les messages اللي جاوني انا. كما تعرفوا عملية كبيرة برشا، معناها تصوروا انتم تسريب امني في وسط. المعلومة اللي خذيتها واكدت عليها البارح، انا روحت من الغريبة بعد 3:30 نتاع الصباح، بعد ما جاوا الناس الكل، بعد ما جاوا كل الجمهورية والفرق الفنية الكل من تونس باش معناها يعملوا l'enquête نتاعهم. اللي صار هو عون حرس في اغير، معناها poste de police في اغير، قتل زميله في ال poste ونحلوا السلاح نتاعو باش ياخذ له الكلاشينكوف نتاعو والخزينه نتاع السلاح، ومشى حتى الغريبه. هو جاء توجه vers الغريبه، مع اللطف اللي هو جاء بعد خروج الكيران كلهم à peu près، كانوا معناها نجم نقول لك 20 car معناها à peu près، خرجوا بالزوار كلهم vers النزل. معناها بدات تفرغ شوية وقتها 8 نتاع الليل à peu près. هو دخل من التالي، حسوا فما عوان حسوا اللي هو غريب شويه، malgré اللي هو لابس معناها tenue نتاع الحرس وكان معناها porteur de gilet pare-balles. ودوما معناها فاق اللي هو peut-être الامنيين بداو يشوفوه بطريقة فيها شك، ضرب tout de suite على الامنيين ورجعوا عليه وتصدوا له directement، وكانت face à face terrible، معناها كنا نسمعوها احنا من الداخل feu d'artifice، معناها face à face قوي برشا. الامنيين الله يرحمهم اللي توفاو كانوا شجعاء، على خاطر كانوا ينجموا يخباو، كانوا ينجموا يهربوا، لكن هم واجهوه وبالتوجيه هذاك منعوا un carnage terrible، على خاطر كانوا مئات الناس في الطريق هذه في الوقت هذاك، الناس خارجه وناس داخله ونساء وصغار. هي 8:15، ما نعرفش 8:30 والله وقتها، حتى حد ما كان يشوف الوقت هذاك، mais à peu près، على خاطر وقتها à peu près اللي كملنا احنا الاحتفالات وكل شيء، وكانت اجواء حلوة برشا. gâchis كبير، بنعرف فما ثلاثة اعوان، واحد من الباط، واحد من الحرس الوطني، واحد من وحدات التدخل، توفاو sur place، معناها واجهوا الارهابي، وزوز من يهود مواطنين جربة، واحد أصيل جربة، واحد في مرسي، معناها عنده جنسية زادة فرنسية في جربة. هو ولاد عم، زوز ولاد عم خرجوا معناها زوز bien sûr، والحرس اللي توفى في اغير في ال box نتاعو. المعلومة اللي عندي فما un agent، معناها un agent de BAT qui معناها grièvement blessé، هو اللي انعاش لكن حالته صعيبه، وربي يفرجها. اي exactement. وفما فما اعوان اللي هم مجروحين موجودين في l'hôpital نتاع غلط العوان نتاع les barrages بال tenue نتاعو باللبس نتاعو، غلط الناس الكل. اللي جاتني هو جاب quad، وذلك ال quad خلاه بعيد على الغريبة معناها، ومن بعد دخل على ساقيه. Oui، تامينات كبيره، والمعلومه اللي جاتني البارح اللي فما تعزيزات من الجيش من ثكنة جرجيس البارح، وهم موجودين توا في جزيرة جربه. كل النزل مأمنة توا في الوقت الحاضر. فما ناس، كما تعرف الغريبة وفات البارح، معناها فما ناس باش تروح اليوم، لكن فما مئات الزوار اللي هما باش يعملوا l'excursion نتاعهم العادية اللي هي يتعداو معناها المدن التونسيه. Pour l'instant الناس قاعدة خارجه عاديه. عملنا البارح خدمنا خدمة باش ما ندخلش ال panique على الناس الكل، نحاولوا نعطيهم المعلومات كلهم بكل صراحة من غير اللغة الخشبيه، على خاطر كما تعرفوا انتم اعلاميين وتعرفوا في الاحداث هذوما اللغة الخشبية ما تنجم كان ترجع لينا من بعد. لكن. يلزم معناها position قوية من الدولة على العملية هذيا، ويلزم توحيد التوانسة في الوقت هذايا، يلزمنا نتوحدوا الكلنا على خاطر كلنا باش نتمسوا من العملية هذيا، خصوصا ال secteur السياحي. ال 24 ساعة حساسين برشا للخارج والداخل. داخل هو من التوانسة الكل والسواح موجودين هنا، من التوانسة الكل، على خاطر هذا معناها امني في امني، معناها يلزمنا يكون عندنا زاد ثقة في الامن اللي حامي علينا. هذه يلزمها معناها نفسروها. deuxièmement يلزم احنا vis-à-vis معناها وكالات السفار اللي هم موجودين، عندك 64 وكاله اعلام موجودة لتغطيه الغريبه، موجودين في جربه حاليا، وهم كلهم اليوم باش يمشيوا sûrement الغريبة ويحبوا ياخذوا معطيات ويحبوا ياخذوا des conclusions على العملية هذه. وهذه يلزمنا معناها احنا نواجهوها بكل صدق، من غير من اللغة الخشبية وبكل transparence، باش معناها تكون نقولوا لي احنا كما البلدان الكل الكبار اللي هم العملية الارهابية malheureusement قد ما فما عسك، على خاطر اليوم كما حكيت الزملاء نتاعكم، العملية هذه تنجم تجي في ستاد نتاع كورة avec 40,000 متفرج، تنجم تجي في marché نتاع خضراء وغله. معناها يلزمنا نتوحدوا مع بعضنا كل، وما يلزمناش نستغلوا vu الوضع السياسي اللي عندنا في البلاد، ما يلزمناش نستغلوا ونزيدوا نقسموا مع بعضنا، على خاطر ما تونس ما هو باش تربح حتى شيء. يلزمنا vraiment نخموا على مصلحة بلادنا، مصلحة تونس قبل كل شيء. واحنا de toute façon من البارح هذه العمل اللي قاعد نعمل فيه مع وكالات الاسفار بتاع العالم كامل اللي قاعدين من الخارج، من فرنسا، مع الناس كلها، معناها مستعدة تعاون تونس، مستعدة تحب تعرف تاخذ المعلومات، وهم مستعدين يحبوا ياخذوا. شوف، هي كلها كما قلت لك ال 24 ساعة او 48 ساعة الجاية on doit gérer معناها comme des grands، ما نلعبوش معناها بالساق القدام والساق التالي. اللي فما باش نقولوه احنا توا، وهذا اللي قاعد نقول فيه انا، وكلمت الادارات التونسية وعلمت حتى وزير الداخلية وقلت له هذا اللي قاعد نقول فيه، راهو هذه المعلومات عطوالي الزملاء المديرين. d'ailleurs حتى البارح معناها طلبت، وحتى وزارة الداخلية خرجت اول مره، معناها وزارة الداخلية خرجت في وقت قياسي les informations على العملية هذه. يلزمنا نكملوا في المنطق، ويلزمنا زاد نقولوا شنو العمل اللي باش نقوموا به، ويلزم يكون اجراءات، على خاطر يلزم يكون الارهابي هذا عنده علاقات عائلية او الاصحاب مع كما تعرف معناها نلقاو فما ساعات des complices في العمليه. ما يلزمناش bien sûr نطيحوا في ال but نتاع العمليه. اللي عمل العملية هو يعرف اللي يحب يقضي على الموسم السياحي اللي الناس الكل تستنى فيه، اللي باش يكون موسم سياحي كبير برشا. اظن هو حب يقضي عليه الموسم هذا، ويحب même temps يعطي image خايب على تونس، هذه sûr، على خاطر وقت تعمل عملية في جربه وفي الغريبه، اظن الناس الكل تعرف اللي معناها الاكثر منطقة حساسة في تونس هي المنطقة هذه، الغريبة في جربه. يلزمنا on affronte العملية هذه، ويلزمنا ناخذوا معناها des حلول باش معناها العملية دي عمرها ما تعاود. ويلزم زاد ال discours نتاعنا يكون معناها acceptable par الناس الكل، التوانسة والخارجيين. واحنا تعرف كما العادة باش نخدموا خدمة d'une façon اللي نضروا اقل ضرر لبلادنا، على خاطر vraiment c'est pas le moment، timing ماهوش هذا. معناها يلزمنا نوقفوا الناس الكل، التوانسة الكل تتوحد، والناس الكل تخمم على مصلحة واحده، هي مصلحة بلادنا، مصلحة تونس هي قبل كل اخرى تكون acceptée. يلزمنا مصلحة تونس قبل كل شيء، ومصلحه التوانسة الكل قبل كل شيء. كلنا توانسه، الزوز اللي توفاوا ما همش يهود، هم يهود في الديانة لكن هم توانسة مولودين في جزيرة جربه. الوليد اللي جربه يعرفوه جرابه الكل، وليد يعرفون برشا، الناس الكل تعرفوا في القهاوي بتاعهم السوق، تعرفوا في الوليد معناها يعاشر برشا اصحابه المسلمين في جربه كلهم. شفت post اليوم في الفيسبوك، vraiment شيء يبكي، لكن. الله غالب، الله يرحمهم الكل، الله يرحم الامن اللي هو نحيي الامن vraiment على la force كيفاش معناها واجهوا، ما هربوش، واجهوا corps à corps معناها كما يقولوها. والله اليوم يلزمنا نوقفوا وناخذوا درس في هذا ونجمعوا الناس الكل يد. يعطي الصحة اللي جا اليوم وباهي وقت يمشي نشوفوا الزوار كلهم في النزل باش نطمئنوا اللي احنا موجودين، البلاد موجودة والمسؤولين الكبار يكونوا موجودين لتامين هذه كل ضيوف تونس اللي جاوا بكل راحة وفي مخهم اللي احنا تونس ديما امنه، وهذه الرسالة اللي لازمنا نعديوها.